السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. توحشتكم بزاف بزاف بزاف، طولت الغيبة عليكم تقريبا 4 شهور هذه ما حطيتش لكم فيديو في القناة، ولكن غير سمحوا لي، راه كانت عندي شي ظروف شخصية، ظروف عائلية اللي منعتني انني ندير لكم فيديو او نحط لكم فيديو جديد. mais راكم في البال وراكم في القلب ديما. كنتوحشكم بزاف بزاف بزاف، surtout ملي كنطول عليكم ما كنحطش فيديو، فكنقول اكيد رانا مقصرة من حقكم، غير سمحوا لي، راه اللي شدني عليكم غير الظروف اللي كانت عندي وصافي. عرفتوا البنات، تعذبت في المونتاج ديال هذا الفيديو هذا. اول فيديو كنت عذب في المونتاج ديالو هو هذا، لان l'application اللي كندير فيها المونتاج هذه غير في التليفون، واقيلا كيبان لي غادي ننزل شي logiciel في ال PC، لان صافي حمقني حمقني حمقاتني هاد l'application هادي ديال المونتاج. بحال بدلوها، داروا شي mise à jour فحمقاتني. كنجي نسجل بال audio كنلقاه فيه التخرشيش، كنلقاه ماشي واضح، كنعاود نمسحو، نعاود الهضرة من جديد، والافكار كتشتت والهضره كتمشي لي. المهم تكرفصت في هذا الفيديو هذا في المونتاج. ما بقيتش عاقلة حتى فين وقفت الهضرة وفين غنكمل لكم. المهم خليني نكمل لكم هذا الفيديو هذا. جا من بعد ما تقدت الامور ما بيني وبين اكرم، ورجعات الامور كيف ما كانت، ورجعنا لحياتنا الطبيعية. قلنا علاش لا، انا راكم عارفيني عندي مع تحضيرات العشاء وتحضيرات الغداء وتحضيرات، قلت علاش لا اللي ما نجلسوش ensemble، نجلسو نديرو عشيوه ونضحكوا نشطو نبدلو شوية الجو، حتى البنات خصهم يخرجوا من ديك القوقعة ديال المشاكل اللي عاشوها معانا. المهم البنات، كانت معايا السيدة في الدار، جات يعني شديت المراة اللي ردات كل حاجة لبلاصتها وخملات الدار وصايبات الدار وتولناها وقديناها وصايبناها، وكل حاجة رجعت كيف ما كانت. من بعد ما ساليت ديك الروينه، راه شي سيمانه سيمانه وانا في الروينه، دير رد هادي، حط هادي، قد هادي، علق هادي، صايب هادي. المهم دازت واحد السيمانة ديال الروينه ما نقول لكمش. من بعد النهار الاخراني ضربتها بواحد الغسله، ايوا تولت حالتي وقديت حالتي وصايبت اختي ضفيراتي، نقيتهم ودخلت للكوزينه نصايب لهم العشاء. بالنسبة للعشاء درت غير كفيته مشوية ديال العيد، كانت عندي نيت الكفتة ديال العيد، داكشي اللي كان عندي موجود في الثلاجة درته. كفيته مشوية ديال العيد، انا كندير اللحم ديال العيد وكنقول له يطحن ليا فيه طرفه الشحمه ديال الكلوه، كتجي البنات غزال وكتجي بنينه. يعني صراحة حتى لو يعني في الايام العادية بقاو تاخذوا اللحم العادي غير الهبره وقدامكم قولوا ليه، يعني قدامكم ما تاخذوش. انا ما كناخذش الكفتة مصاوبه، انا الكفتة كنقول له قبت نعبر الطروفه ديال الهبره وكناخذ الشحمه ديال الكلوه كنقول ليه طحنها لي. صافي درت ليها البصله مشلضه مربعات، القزبر ومعدنوس، القزبر حبوب حتى هو مطحون، وملحه، كمون وليبزار. ايوا وكنخلط ونرقدها ونخليها تاخذ وقتها. صافي درت واحد الشليضه البنات، داكشي اللي عندي موجود في الخضرة هو اللي درتو. اصلا انا يعني كما كنقول لكم راه ما كناكلوش الخضرة حنايا، قليل، يعني كناكلو غير بعض الحويجات، الشيء الاخر ما كناكلوش الخضرة. درت شوية ديال المطيشه، شوية ديال الخيار، بصيله مشنفه، درت بطاطا مسلوقة حتى هي مكعبات صغيره، ودرت وسط منها واحد الشلاضه كتجي ديال لسان الطير البنات، كتجي غزاله. يعني لو ديروها غير بوحديتها وتحطوها في الطبيصلات كتجي زوينة. كتسلقي لسان الطير بالملحه وشوية الزيت، كتصفيها، ايوا كتزيدي عليها شوية ديال الطون ديال الزيت، كتزيدي مليحه، الابزار، الفرماج الصفر اللي عندك حتى هو مقطع مكعبات كتزيدوه، عندكم لانشون، عندكم dinde fumée حتى هي تقدروا تزيدوها، عندكم maïs حتى هي تقدروا تزيدوها، داكشي اللي حبيتي نتيا خلطيها به. هذه حتى هي زدتها انا درتها الوسط، وهذا الشيء اللي كاين. خرجت انا والبنات la terrasse، قدينا الطبلة، كنت اصلا ضربه لها تسيقه كتشعل. درت الطبلة اللي عندي برا في la terrasse ديال الطبلة والكراسه ديالها ديال البلاستيك، ايوا حطينا طبيصلات، حطينا شميعات، جلسنا. صراحة حتى البنات خرجوا كما قلت لكم، خرجوا من ديك النفسية المحطمه ديال المشاكل، حيت ملي كتعيشي انت شي ظروف ماشي هي هذيك، عارفي حتى وليداتك حتى هما غادي يعيشوا معاك ديك الظروف. يعني راه ما يمكنش، ماشي بحال شحال هادي الوليدات الصغار ما كيعرفوش. دابا كتلقاي عندها 3 سنين وفاهمه ان راه la maman عندها مشاكل، اولا راه امها وباها راه واقع بيناتهم شي حاجة، كاين شي خلاف وهذا. يعني هاد الجيل دابا اللي طالع ولاو كيعرفوا كلشي وكلشي كيتنسخ عندهم في ال mémoire. فانا يعني انا هاد العشيوه اصلا اللي درت من مورا ما رجعت، يعني من مورا ما رجعت الامور كيف ما كانت بالخصوص ان البنيات يجلسوا معنا ويحسوا عاود بداك الدفء الاسري ويعيشوا معنا عاوتاني ديك الحياة حياتهم كيف ما كانوا عايشينها normal. وكانوا فرحانين. غيتا راه مسكينه راهي اللي كانت كتوجد الطبلة، واسيل حتى هي جات في الاخر وكيعجبهم هما داكشي تا هما ديال الشميعات وتما. فالحمد لله يعني الواحد ملي كيدوز شي حاجة اللي هي خايبة كترجع بحاجة زوينة، كنقول الحمد لله وكنشكروه. صافي البنات هادشي اللي كاين. الفاخر تكلف به اكرم، هو اللي شعل لينا الفاخر. هاتي غنقول لكم واحد الحاجة غادي تموت عليا بالضحك. انايا تنحماق على الريحة ديال الفاخر، هو كيشعل في المجمر كتعجبني ديك الرويحه ديالو. يعني في هذيك العشيوه تقاسمنا كل واحد تكلف بحاجة، كل واحد دار شي حاجة، يعني تقاسمنا الشغل. انا مشيت من مورا ما ساليت معاهم، ما وجدت الطبلة، مشيت كملت الشليضه ديالي. بالنسبة للشلاضه فكندير فيها غير واحد la sauce اللي كتجي خفيفة، راه فايت ليا بارطاجيتها معكم في شي فيديو ولكن غنعاودها لكم. هي ديال تنقبط المايونيز وكنخففها بالماء وشوية ديال الزيت ومليحه، كتجي هكذا خفيفة كتجي زوينة. صافي وكان درت شوية ديال البيض مسلوق محكوك، بغيتو ديروا الفرماج حتى هو محكوك من الفوق تزيدوه، ودرت شوية ديال الكيتشوب، خويطات ديال الكيتشوب من الفوق على قبل البنات كتعجبهم الحلاوة مع الشلايط. ايوا وهكا حنا وجدنا عشيوه وهي شليضه وجدات. الفيديو ديالي راه باقي ما سالاش، ولكن غادي نقول لكم bye bye ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد قريبا. ما غاديش نبخل عليكم دابا الفيديوهات، ونشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. كنحماق عليكم.